السلام عليكم متتبعين ديالي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. يا بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. المهم بديت معكم هذا الفيديو، ان شاء الله يا ربي تيسر ويا ربي تدومها عليا دائما نبقى نحط لكم. المهم بديت معكم هنا راه من الصباح، باقيين كاع ما فطرنا. المهم هذا الفيديو ديال نهار السبت، حيت ولادي كيقراو نهار السبت. المهم البنت والولد الكبار كيقراو والصغيرة راه ما قارياش. المهم هادوك كنطيب لهم غير شي حاجة هكا خفيفة يفطروا، غير بدلوا الصباح ماشي يفطروا كاع صافي. وانا ما كنفطرش حتى نشقى شوية. هنايا راه غادا كتشوفوا العجينة كثيرة، راه غادا نخبز برا في الفران ديال العواد. والمهم اللي درتها نتوما معايا، كنخبز الخبز بزاف ونديرو في الثلاجة. ايوا الحمد لله، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ والله حتى توحشتكم وحق الله الا هاد الايام اللي ما عرفتش شحال بعدت دائما في بالي. والله حتى كنسجل الفيديوهات كنقول غنحطهم، صافي كيجيني العجز، الملل، الاكتئاب، كل شيء ما شكيت عليكم. كنعاود نمسح اولا كنخلي داك الفيديو نعاود نسجل واحد اخر. المهم الحمد لله، الحمد لله، نطلب من الله يا ربي تيسر ليا، يا ربي يا ربي تيسر ليا. كاين شلا ما نعاود لكم ان شاء الله يا ربي، دعيواتكم معايا كل مرة نعاود لكم شوية شنو وقع ليا في هاد الايام اللي غبرت، وهكا ان شاء الله وتيسر هاد الطريق ديالي يا ربي. المهم هنايا راه كما قلت لكم بنتي الصغيرة كاينه صافي، عجنت خمرات العجينة. هنا راه باقي ما فطرناش، غنخبز برا وعاده باش غنفطر صافي. ويجي عندي بنتي الصغيرة كنت عزيز عليها الخبز معمر ديال الفران برا ديال العواد، قالت لي ماما ديري لنا واحد الخبزة معمره. والله واخا عندي الشقة، عندي بزاف الصابون حيدته على قبلها، ما غنصبنش للسبت حتى نهار الحد ان شاء الله، وغنصايبها ليها، نصايب لها ديك الخبزة صافي. كندير فيها شوية الشحمه، شوية الفلفله، شوية اللي عندي، خيزو نحكو، القرعة الخضراء نحكها، الربيع، الفلفله الحلوة، اي حاجة. المهم كنديرها في ديك الخبزة، والخبزه عادية كنقصها من العجينة من الدقيق ديال القمح، وكنديرها في الفران برا صافي. جات فنه ما شهيتكم فيها. وسمحوا لي على التصوير، راه كان خسر ليا التليفون ومشات ليا الكاميرا ديال القدام، دابا راه كنصور غير بالكاميرا ديال اللور كما جا التصوير. المهم تنرجعو حيت كنت صايبته وما صايبوش ليا مزيان، الكاميرا بحال زعزعها بحال شي حاجة صافي. تنرجعو ليه ان شاء الله وغنشوفوا واش غيعاود يصايبها ليا ولا لا. ايوا كي دايرين المتتبعين ديالي؟ غبرت وستومايا مبقيتو سولتو عليا، وانا والله حتى مفكراكم، على الناس ديال الجزائر، الناس ديال مكناس، ديال اي بلاصة، والله حتى مفكراكم وبحال شي وحدين من عائلتي كنتفكرهم صافي. هنا غنوض العجينة كنخليها نلولبها ونخليها صافي، وغنوض انا وجدت الفليفله. المهم داكشي اللي عندي في الثلاجة راه غنقضي بيه وصافي. الفلفله، بصله، داكشي كله نقطعو طريفات رقيقين صافي. نزيد عليه شوية العطريه. العطريه كندير اي حاجة، كندير الكمون، كندير شوية البزار، شوية الخرقوم الصفر العرق، هادي شوية القرفه. المهم اي حاجة كنقضي منها في ديك الخبزة، وكتجي فنه الريحة ديالها. الريحة بعدا فنه، كتجي بحال مع الفران مع الحطب، كتجي بحال ريحه الشوا. ايوا صافي، وكنفطروا بها هكا. كديرها مع العشية كنديروا بها كسكروط، كديرها مع الصباح غنفطروا بها مع اليوم السبت كما قلت لكم غنفطروا بها ان شاء الله. ايوا كنقول لكم اختي اللي وصلات حتى لهنا، الله يرحم لكم الوالدين اللي مدروا ليا واحد like وخليو لي واحد التعليق يكون زوين. الله يكبر بكم، الله يكبر بكم، والله يعطيكم ما تمنيتو يا ربي. وسمحوا لي على الاضاءة، راه حيت التليفون اول مرة غنصور به بالمقلوب. المهم ما بقى ما تعلمتش ليه، كنصور غير بالكاميرا ديال القدام. هي الكاميرا ديال القدام مشات صافي. وغناخذ الحوت في الغدا، غنديرو كواري صافي. المهم لاي حاجة غنشاركها معاكم. ايوا كي دايرين؟ اش كتعاودوا؟ كي دايرين وليداتكم؟ كي درتو مع الدخول المدرسي؟ انا راه الحمد لله. اللي زاد مرضني كاع اكثر هي انني بنتي الصغيرة كنت قلتها لكم ما بغاش تبرك ليا في المدرسة وكانت تخلعات، والحمد لله دابا راه شوية الحمد لله. صافي غنقرد ديك الفليفله وداكشي ديال الخبزة، العجينة الاخرى راه قرصتها باش تخمر هذيك، واخا حيت كندير وحده فوق وحده ما غتجي خامره، ما معليش. المهم الاخرى كنقرصها قبل منها عاد باش نعمر الاخرى، هذا باش نعمر ديك الخبزة نيشان كنعمرها في اللاطه غير شوية وكندخلها للفران. ايوا كنشكركم على اللايكات ديالكم، كنشكركم على التعاليق ديالكم، الله يرحم لكم الوالدين والله يعطيكم ما تمنيتو، وراه دعيواتكم كيوصلوني الحمد لله. راه كما قلت لكم راه شلا ما نعاود لكم شلا ما وقع الحمد لله يا ربي. وقعوا الحوايج الزوينين وماشي شي حاجة خايبة، ولكن الحمد لله بعدا الايجابيات اكثر من السلبيات الحمد لله يا ربي. الله يعطيكم الخير والله يعطيكم ما تمنيتو. صافي الفلفله نقطعها دوائر وهذيك البصله نقطعها هكا طويلة، حيت الفران ديال الحطب تبارك الله راه واخا تدخلي ليه اللحم كيطيب، يعني راه واخا ديك الخضرة خضرة كطيب تبارك الله، واخا يعني وسط العجينة وداكشي كطيب كتجي مشربه فنه. ايوا الحمد لله، والله يعطيكم الخير، الله يعطيكم ما تمنيتو يا ربي. راه كنطلبكم الله يحفظكم، راه القناة طاحت بزاف، الا ما وقفوا معايا واحد الوقفة الله يرحم لكم الوالدين، الله يعطيكم ما تمنيتو والله يحفظكم والله يكبر بكم يا ربي. صافي وغندير الحوت كواري غير طويجين، كنت حاطه ديك الباربه والبطيطه كنت نسلقها. صافي مني ما بقاش ليا الوقت، حقاش هاد الخبزة المعمره كتاخذ الوقت، وانا كما قلت لكم راه غير بوحدي، خصني نوجد الغدا، خصني شحال من حاجة نديرها. صافي بلا ما بقيتش كاع سلقت ديك الباربه، غندير غير الحوت صافي. ايوا هادشي اللي كاين. صافي دابا راني رجعت باش قطعت داكشي وجدته. صافي ورجعت نقرص العجينة، نخلي العجينة تخمر ونعمر الخبزة صافي ونخرج للفران. الفران شعلته ما شاركتوش معاكم مع الزربه، ولكن ان شاء الله غنولي هاد المرة ان شاء الله يا ربي غنولي نصور لكم غير برا، حيت الداخل ما جاتني الفيديو ما كيتشافش بزاف. انا غنولي نصور لكم غير برا بالحكم انني انا عايشه في العروبية. صافي غنولي نصور لكم البهايم ان شاء الله يا ربي، نولي نصور لكم برا، نولي نصور لكم الدجيجات ان شاء الله يا ربي. الله يجعل ربي ييسر الامور وصافي، هادشي اللي غنقول لكم. المهم غنولي نصور لكم برا حتى نشوف عاوتاني واش القناة تطلع شوية ولا لا. وما تنسونيش من الاشتراك في القناة، الله يحفظكم والله يعطيكم الخير. والله كنحس براسي بحال كنهضر، ما فهمتش كيفاش غنشرح لكم، بحال كنهضر مع شي وحدين ما كيعرفونيش، وانا بحال كنعرفكم، بحال انا كنعرف شي واحد مثلا من عائلتي وكنهضر معاه ما كيجاوبنيش هكاك. والله انا كنحسبكم عائلتي، كنحسبكم يعني انتم هما الدراعي اليمين، مهما انني انايا يعني مقتنعة انني غندير هاد القناة وغنلقى فيها ان شاء الله يا ربي يا ربي تيسر يا ربي، غنلقى فيها واحد بحال شي حاجة معاوناني هازه ليا دراعي بحال هكاك. والله من النهار الاول انني كاين الامل بزاف بزاف بزاف، يعني متاكدة انني غنلقى واحد الدراع ان شاء الله يا ربي غادي يعاونني وغادي يهز بيا. والله علاش دابا كنهضر كنحس براسي بحال كنهضر مع شي واحد اولا مع وحدين مع عائلتي، وما بحال ما كيسمعونيش بحال. المهم هادشي اللي كيجيب ليا الله. ونتمنى من الله اللي غتشوف هذا الفيديو اولا اللي غيشوف هذا الفيديو ما تنساونيش من واحد like ومن واحد التعليق زوين. الله يكبر بكم، ما غتخسروا والو، غتفرجوا ما انتم كتفرجوا ديروا لي واحد like، الله يرحم لكم الوالدين، وتفرجوا لي في الفيديوهات كلهم، الله يعطيكم الخير. الفيديو غير الا شفتوه وخرجتوا ما كيطلعش، خاصة تفرجوا واحد شوية عاد باش ديروا لي في الوسط like، عاد باش الفيديو كيطلع مزيان. الله يعطيكم ما تمنيتو. المهم هادشي اللي عرفت انايا، كنقلب هكا في اليوتيوب وداكشي كنعرف. المهم خاص الفيديو تيتشاف في النص ديالو عاد باش ديروا ليا like، عاد باش كتحسب. الله يعطيكم الخير وتفرجوا ليا في الفيديوهات كلهم، الله يرحم لكم الوالدين. هنا تبارك الله راه الخبز راه بحال عندي شي مطعم. راه الخبز درت تقريبا درت 6 الخبزات وعاد باش هذيك المعمره، ولكن ما كنستهلكهمش كلهم، غندير منهم في الثلاجة كيديوني 3 ايام، حيت هكا كما قلت لكم عندي المدرسة، ووقت المدرسة راه ما كنقدرش نعجن، خصني ندي بنتي الصغيرة، خصني نوجد الغدا الاخرين. ايوا الحمد لله. هنايا هانتوما الفلفله الحمراء، الفلفله الخضراء، شوية الشحمه، البصله، الربيع راه غنزيدو صافي، شوية العطريه كما قلت لكم، درت البزار، القرفه، الكمون، اي حاجة درتها. ملي كنديروا هذاك الشيء بحال ديال الشوا، بحال ديال اللحم، كيجي فن. جربوه وغتشوفوا الفرق ما بين العمارة العادية. ملي كنديروا ديك العطريه ديال الشوا كيجي فن تبارك الله، كيجي فيه بحال ريحه الشوا صافي. وهكا نخلطو صافي، نزيد نعمر الخبزة. شي مرة ان شاء الله يا ربي غنديرو خبيزات صغار. ها هي بنتي جات كتقول لي واش درتيها ليا. انتم اختي ها هي بنتي، قولوا لي كي جاتكم، لابسه الجلابه صافي. راه مشات تلعب مسكينه، كيكون عندها السبت والحد صافي كتلعب، الايام الاخرى كتكون عندها المدرسة صافي. زدت هنا شوية الربيع مقرد صافي، نخلط داكشي بيدي وندير الطبقة الاولى صافي، ندير العجينة فوق منها ونسد الخبزة صافي. كنثقبها هكا حيت كتكون رقيقه صافي، نخليها في اللاطه. هانتوما تبارك الله راه كنكثر انا الحشوه. مرة اخرى ان شاء الله يا ربي غنبدا نديرهم خبيزات صغار نشوفهم كي غيجيو صافي. نقرصها مزيان، دابا راه خامره العجينة، نقرصها مزيان ومع الدقيق ديال القمح كتشرب تبارك الله داك الماء كله اللي كتطلق الخضرة كتشربوا الخبزة وكتجي محمرة، عرفتي كتجي بحال المسمنه. هذه ما فيهاش الزيت والاخرى المسمره كيكون فيه الزيت. هذه راه هكا كتطلق داك الشيء ديال الطبقة التحتانيه، والتحتانيه كتطلق للاطه كتجي محمرة من التحت وصافي. غنعمر واحد بريريت ديال اتاي، الزربه غنفطروا برا ان شاء الله يا ربي حدا الفران. الجيران اللي كاين غنعطيه شوية صافي. المهم تتكال مع الصباح هذيك. المهم في الدار كاينه غير انا وبنتي صافي. هكا حيت كنخبزوا برا مجموعين صافي، كل واحد كويس داتاي نعطيه شوية الخبز ايوا ندخل عادة باش الشقل داخل. ما شاركتش معكم الشقل داخل شنو درت. المهم حتى المرة اخرى ان شاء الله يا ربي تنقاد الامور، غنولي نصور غير برا صافي، قليل غنولي نصور لكم الداخل. وهانتوما المهم اللي عجبكم خليوها ليا في التعاليق، الله يعطيكم الخير. بغيتوني نبدا نصور لكم غير برا قولوا لي صوري لنا غير برا صافي نصور لكم برا. بغيتو نصور لكم الداخل نصور لكم الداخل صافي. كندير هكا ديك الشحيمه هي الاولى، ما نفرتتها بيدي مزيان باش ما تبقاش ما طيبش صافي. كندير الاولى باش تكون قريبه للعافيه صافي. كندير فوق منها العمارة صافي. هادشي اللي كاين كيطيب تبارك الله داكشي فن. ايوا الحمد لله صافي. هنايا راه غادا هنا غنسد عليها بالجناب مزيان حيت باش ما تفرقعش ونثقبها، حيت كتكون منفوخه باش ما تخرجش ليا داك العمارة ديالها. ايوا هادشي اللي كاين. صافي هكا كنشدها من الجناب مزيان، نجبد لها الجناب صافي ونسد عليها باش ما تخرجش ليا العمارة. عرفتوا راه كتشد الوقت تبارك الله، كتشد الوقت راه فاش نخبز داك الخبز الاخر وانا غير مع هادي. ايوا الحمد لله كنضربوا التمار على وليداتنا. والله كندير شي حاجة انا لوليداتي كنفرح والله، واخا تماره واخا الله غالب والله عالم على يعني. شحال ديال المجهود كنديرو مثلا من توجدي شي حاجة، ولكن على قبل وليداتنا الحمد لله. صافي غادا نغطيها شوية، صافي نخرج للفران. المهم نخرج للفران تنحميه ونسالي وداكشي. وكنت باغا نصور، والله حتى كنت ناوية نصور لكم برا، ولكن كما قلت لكم راه كنخبزوا برا مجموعين، صافي ما صورت غير شي حاجة قليله. هنا زدت فيها شوية الجنجلان من الفوق، ايوا صافي نخليها نغطيها ونخليها. صافي غنجمع ديك الزريبيه اللي عجنت فوق منها، نحيد دوك المويعنات نغسلهم القصريه وداك الطبسيل وداك الشيء. ايوا صافي نعمر اتاي حدايا. صافي الفران كنخليه شاعل بوحدو. كي جات كنتقبها باش ما تجيش منفوخه، الطبقة الفوقانيه مفروقه على التحتانيه العمارة. وصافي غنخلي العجينة كلها تما تخمر. صافي نحيد هاد المويعنات نغسلهم، نجمع هاد الزربيه تاهي نخرجها برا نسوسها من الغبرة ديال الطحين. صافي ننشرها تشمش. المهم ها نتوما اللي درتها، ها نتوما معايا. الله يحفظكم والله يعطيكم ما تمنيتو يا ربي. ما تنسونيش من اللايكات، الله يعطيكم ما تمنيتو، ما تنسونيش من اللايكات ومن التعاليق ديالكم. وصحاباتي فين غبرتو؟ كنتو والله حتى نتوما اللي كنتو مزعمين تبارك الله. عرفتي وحده كتخلي ليا 3 تعاليق، 4، 5، يمكن مليتو مني ما عرفتش. المهم غير زيدوا كملوا مع اختكم. هنا راه كنصور لكم الدجيجات. هنا يلا خارجه للفران. صافي هنايا هي طيبتها قطعتها، سمحوا لي اللي تشهالتها نتوما كي جات عصيره طيبة على خاطرها في العافية. شفتوا كي جات من التحت تبارك الله، ديك العمارة عامرة طيبة حتى هي. ايوا الحمد لله يا ربي. عطيتهم هنا اتاي هو الاول حيت غير بوحدي كما قلت لكم، والتليفون كنصور بوحدي. صافي وقطعت في سبيل الله كل واحد شوية ذاق من هذيك الخبيزه، والحمد لله يا ربي. وما تنسونيش من دعوات ديال الخير، الله يعطيكم ما تمنيتو. هنا راه تما في الصينية كاينه واحد النحلة كدور، علاش كلشي ناض ما بقاش بارك. ها هي بنتي جات، هذه هي مولات الخبزة اللي بغات الخبزة معمره. ايوا الحمد لله كلت منها مسكينه غير شوية، ما كلتش بزاف كما قلت لكم، راه يعني كلشي ذاق منها شوية الحمد لله. وصافي وما هو الخبيز خبزتو. باقي لي هنا شي حاجة في الخبز في الفران، هو مسدود كما وريتكم، باقي سديت عليه والشي الاخر راه طاب. صافي وغندخل نغسل الحوت عاوتاني. المهم راكم عارفين نغسل الحوت ونطحنو ان شاء الله يا ربي ونطيبو في الطاجين. هنا راه ما التليفون كيتسحب لي واش شاد على الفران، راه ما شادش، كيتسحب لي واش شاد على الباب، حيت كما قلت لكم كنصور غير بالكاميرا ديال اللور. المهم هنا راه كنت كنوريكم كيفاش الخبز غيتحمر. ايوا الحمد لله. سمحوا لي قطعت ورجعت. صافي راني دخلت دابا، جمعت المهم ديك المعينات برا، جمعت الخبز جمعت كلشي ودخلت. صافي غنقي الخضيره هي الاولى نديرها تشحر. صافي الحوت راه غسلته، بقى لي غنحيد ليه غير داك السمسول ديالو الوسطاني. صافي وغنطحنو وهذا. والخضيره صافي غنقيها حتى هي حدايا. والمهم راه شقايت جمعت برا، شطبت، وكلت الدجيجات. ايوا كاينين شي مفاجآت اخرين ما نهضرش عليهم حتى الفيديو الاخر ان شاء الله. ايوا دعواتكم معايا، الله يعطيكم ما تمنيتو، الله يحفظكم. ما تنسونيش انا غير من التعاليق، والله التعاليق ملي كيزيد نزيد بحال كنهضر معاكم. ملي الفيديو بلا تعاليق كنحس براسي صافي بحال حتى واحد ما باغيني. الله يعطيكم ما تمنيتو، الله يحفظكم، والله ما ننسى لكم هذا الخير ديالكم. صافي غنغسل ديك الخضيره نقطعها. صافي غندوز للحوت، نحيد ليه السنسول ديالو صافي ونطحنو. ايوا الحمد لله يا ربي. صافي انا راه كنقرد في البصيله في الطاجين ومطيشه والربيع الثومه، كنديرهم هما الاولين يتشحروا. صافي عاد باش غندوز للحوت. ايوا كما قلت لكم حتى الفيديو الاخر ان شاء الله يا ربي. وبزاف ديال المفاجآت ان شاء الله يا ربي يسر فيهم سيدي ربي، نوريهم ليكم وان شاء الله نهضروا عليهم. ايوا الحمد لله، ما تنساونيش من دعيوات ديال الخير، الله يحفظكم، راه دعيواتكم والله حتى كيوصلوا لعندي. غير ما تنسونيش من دعوات ديال الخير، وما تنسونيش من اللايكات، ما تنسونيش من التعاليق ديالكم الزوينة. وسمحوا لي عيقت عليكم بزاف والله، سمحوا لي، الله يعطيكم ما تمنيتو. والله راه ما ننكرش الخير ديالكم، راه تبارك الله يعني من داك الوقت حتى لدابا، راه يعني كون ما كنتوش نتوما غنكون انا حبست. الله يعطيكم ما تمنيتو، الله يحفظكم، والله يعطيكم الجنة ونعيمها يا ربي. صافي راه غندير الطاجين يتقلى صافي، وغندوز نطحن الحوت صافي. الفلفله غنشد الفلفله نقسمها على جوج، نعمرها مطيشه والبطاطا وخيزو، نقطعهم دوائر صافي، ونديرهم في الطاجين. سمحوا لي راه مع بنتي الصغيرة حدايا، هضرت معاها عاد باش رجعت. صافي كما قلت لكم غنطحن الحوت وصافي. المهم هادشي اللي بقى، سمحوا لي ما غنشاركش معكم الطاجين في الاخر. صافي مع كيجيوني وقت الغدا كيجيوني جيعانين، ما صورتش معكم الطاجين في الاخر. المهم غنصوروا معكم في الاول فوق البوطه كيطيب، معاك نكون بوحدي. صافي غيجيو كيجيو جيعانين وخصهم يرجعوا، يعني راكم عارفين كيجيو مع الوحدة خاصهم يرجعوا مع الجوج، باش 2:30 كيكون الدخول. صافي كن بالسربه والله. ما دابا هاد البلاصة هنا فين في الكوزينة دايرة فيها واحد الحصيرة واحد الطبيله صغيرة، يعني كنتغداو في الكوزينة الزربه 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 باش يخرجوا يرجعوا للمدرسة. ايوا الحمد لله يا ربي، الله يستر ربي يقدرنا ويعاوننا يا ربي، ويعاون لينا وليداتنا ويصلحهم ان شاء الله يا ربي، وليداتنا ووليدات المسلمين اجمعين يا ربي، تبعد عليهم كاع الحاجة الخايبة يا ربي، يا ربي تحفظهم يا ربي. والله الله يستر، الوقت خسرات والوقت خيابات، الله يجعل ربي يحفظهم ويبعد عليهم شر الخلق يا ربي، وليداتنا وليدات المسلمين اجمعين. الله يستر، الوقت خيابت بزاف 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 والله. الله يحفظهم والله الله يثبتهم يا ربي، ما يتفتنوش بهادشي ديال الدنيا. هنايا راه الحوت غسلته غير نص غسله برا صافي، وعاد باش للداخل هنا كملته وغنطحن وندير ليه عطيريه. هنا غنطحن معاه في الهاشوار الربيع، الثومه، العطريه، كلشي كنطحنو باش يتخلط مرة واحدة، باش بلا ما نبقى نتبرزط نعاود ندير العطريه بوحدو. صافي كنطحن كلشي صافي، وديك الساعة كنديرو في الطاجين. هنايا الطاجين راني زدت فيه شوية الماء، راه ديك البصله وهذه الثومه والربيع ومطيشه كلها تشحرات حتى كتذوب، عاد باش كنزيد عليهم خيزو. صافي البطاطا درت غير جوج بطاطات صغار على قبل بنتي. صافي الفلفله ها هي تاهي غسلتها قرطتها حيت غنديرها معمره. المطيشه تاهي خويتها ديك la sauce ديالها اللي كنخويها كنديرها في الطاجين وصافي. خوي الزوات الله يجعل البركة، جا فن تبارك الله معاه، هو اصلا جديد. السردين ملي كيكون جديد كيجي هذا كيجي في الماكلة ديالو زوين، ماشي بحال شي واحد يكون قديم كيجي ماكلته الله يستر خايب. صافي هنا كما قلت لكم شفتوا الحصيرة فين فرشات ما فين كناكلو. ايوا حتى الفيديو الاخر ان شاء الله، وغنقول لكم بزاف ديال المفاجآت ان شاء الله يا ربي يسر فيهم سيدي ربي. المهم تسناوني حتى الفيديو الاخر ان شاء الله وغنوريكم. صافي هنا راه غنزيد العطريه كما قلت لكم، راه طحنته هنا نص طحنه وصافي، غنزيد العطريه وغنعاود نطحنو. صافي هو غنطحنو دابا. صافي هذا باش غنعمر ديك الفليفله والمطيشه وصافي غنديرو في الطاجين. المهم جا فن تبارك الله، جا زوين ما شهيتكم. خيزو تا هو درت جوج خيزوات وصافي الحمد لله. اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال يا رب. الحمد لله الحمد لله الحمد لله، كنحمد سيدي ربي ونشكره. الحمد لله. الحال تبدل احسن من كما كنت، الحمد لله يا ربي، والله الحمد لله. كنحمد سيدي ربي وكنشكره. ودعيواتكم معايا، والله دعيواتكم معايا، الله يرحم لكم الوالدين. كل من اللي كيدعي معايا، كل من اللي كتشوف الفيديو، والله حتى دعيواتكم وصلوني. الله يرحم لكم الوالدين، الله يرحم لكم الوالدين، الله يرحم لكم الوالدين، الله يعطيكم ما تمنيتو. صافي درت الخيز هو الاول، صافي غنبدا نعمر في ديك الميطيشات والفليفله، صافي غنستف داكشي في الاخر في الطاجين. الحمد لله يا ربي. المهم ما تنسونيش غير من دعيوات الخير. الله يصلح لكم وليداتكم، والله يعطيكم صحيحتكم، واللي كتطلب شي حاجة الله يجعل ربي يسر فيها. والله الله يعطيكم ما تمنيتو، وحتى نتوما دعيو معايا، الله يعطيكم الجنة ونعيمها يا ربي. صافي غنعمر المطيشه هي الاولى والفليفلات. صافي المهم داك الحوت اللي غيبقى نديرو كواري بحال هكا بيدي ونديرو في الطاجين. دوك البطيطات راه تما نقطعهم، ندير واحد الحامضه خضراء، فليفله حارة، ايوا هادشي اللي كاين الحمد لله. الله يجعل ربي يسر امورنا واموركم وامور المسلمين اجمعين يا ربي. هنايا مزربه الفيديو، حتى هاد الفيديو راه كان طويل تقريبا فيه شي ساعة، والله ما كنصور. صافي نويت انني غنحط الفيديو، صافي صورت كل شيء غير نقصت كما قلت لكم، حيت الكاميرا ديال اللور ما لما كان شي واحد كيصورك ما تكوني حاطاها غير هكاك ما كتعرفي شنو شدات. ايوا هادشي اللي كاين. هنايا راه غناخذ واحد الحامضه من الثلاجة خضراء، المهم راه حيت الضو ما كاينش هذه الثلاجة اللي انا دابا حليتها. ايوا صافي فليفله حارة وهادي والحامض خضر هو اللي غنديرو. ما كنديرش الحامض مصير على قبل راجلي عندي، ولكن ما كنديروش حيت فيه الملحة. صافي غندير غير حامضه خضراء وصافي هادشي اللي كاين. شوية العطريه درتها والله يجعل البركة. ها هي الحامضه خضراء، واخا حتى هو يا غالي تبارك الله، مازال مني كيكون رخيص كنشدو كنرقدو، ولكن دابا حيت راجلي ما كياكلو صافي ما باقي عندي نيت قرعه، ولكن ما كنطيبش بها. ايوا الحمد لله. هذا هو الطويجين، ها نتوما كي جا. المهم نقول لكم بالسلامة عليكم حتى الفيديو اخر.